أعزائي الطلاب، السلام عليكم ورحمة الله، ومرحبا بكم في دروس تعليم اللغة الفرنسية للصف 11. Nos objectifs aujourd'hui. Pourquoi nous apprenons le français؟ يعني أهدافنا لهذا اليوم. لماذا نتعلم اللغة الفرنسية؟ Et les consignes de classe والتعليمات داخل الغرفة الصفية. كما تعلمون، تسعى وزارة التربية والتعليم العالي في دولتنا الحبيبة قطر من خلال رسالتها إلى تنظيم ودعم فرص تعلم ذات جودة عالية لكافة المراحل والمستويات، وذلك بهدف تنمية المعارف والمهارات والاتجاهات اللازمة لأفراد المجتمع القطري بما يناسب إمكاناتهم وقدراتهم وفق القيم والاحتياجات الوطنية. وهنا لنركز على تنمية المعارف والمهارات، حيث يعد تدريس اللغة الفرنسية كمادة اختيارية من الوسائل التي تعمل على تنمية المعارف والمهارات للطلاب، ويزيد من الإثراء الثقافي والفكري والانفتاح على العالم. سوف نستخدم هذا العام المنهاج الدراسي Pourquoi pas. إذن livre de l'élève يعني كتاب الطالب، وهو اسمه Pourquoi pas، ومنه بالإنجليزية Why not، وبالعربية لم لا، أي لم لا نتعلم. وبالطبع يرافق هذا الكتاب السي دي الخاص بهذا الكتاب، وأيضا يشمل على كراسة التمارين، ويرافقها أيضا السي دي الخاصة. طبعا كراسة التمارين تسمى كي ديكزرسيس، كي ديكزرسيس يعني كراسة، وإكزرسيس التمارين يرافقها السي دي أو السي دي المرافق لها. واجعل أيضا لكم دفترا خاصا بكم لتسجيل ملاحظاتكم عليه، لأنه سيكون عونا لكم على الدراسة والمراجعة. وبالطبع لن نستخدم اللغة العربية خلال دراستنا إلا للضرورة، والكلمة التي أعطيكم معناها أول مرة باللغة العربية في حال تكرارها في الدروس لاحقا ستكون بالفرنسية فقط. ولذلك عليكم الدراسة أولا بأول من أجل أكبر فائدة ممكنة. لذلك لن تكتب أي كلمات باللغة العربية على الشاشة، ولكن في دفترك تسجل الذي فهمته من خلال الشرح، واكتب فيه كما تريد. واللغة الفرنسية لغة بسيطة يمكنكم تعلمها بكل سهولة ويسر، حيث سوف نتعلم خلال هذا الفصل الدراسي الأرقام والأيام والتحدث عن نفسك وعن أفراد عائلتك وعن الوقت والمواد الدراسية. وسوف نبدأ معا من البداية ونمشي سوية خطوة خطوة من الأحرف إلى الكلمات ثم الأفعال ثم الجمل. لن يكون هناك شيء صعب عليكم إن شاء الله. وكما تعلمون، ليس فرنسا وحدها هي التي تتحدث باللغة الفرنسية، إنما هناك منظمة الدول الفرنكوفونية والتي تضم حوالي 80 دولة، ما بين عضوا ومشاركا ومراقبا. وتعد دولة قطر عضو مشارك في منظمة الفرنكوفونية منذ العام 2012. والسؤال: لماذا ندرس اللغة الفرنسية؟ شاهدوا مقطع الفيديو التالي ثم أعود إليكم ثانية.
Bienvenue au Qatar Coupe du Monde 2022. طبعا موعدنا كأس العالم في قطر 2022. إذا لماذا نتعلم اللغة الفرنسية؟ نتعلم اللغة الفرنسية للدراسة والسياحة والعمل والمشاركات الرياضية ولتقريب وجهات النظر الاجتماعية والثقافية وحتى السياسية. فيمكنكم إكمال تعليمكم الجامعي في فرنسا، وبدراستكم للغة الفرنسية لن تكون اللغة عائقاً أمام طموحاتكم وأهدافكم. هيا بنا نبدأ. On commence. Les consignes de classe. Les consignes de classe. Ouvrez votre livre ou bien votre cahier. Ouvrez يعني افتح أو افتحوا كتابكم. Ouvrez. Tous les mots qui se terminent par EZ، كل كلمة اللي بتنتهي ب EZ أسمع في النهاية A. شوفوا ouvrez ouvrez افتحوا. ouvrez votre livre أو votre cahier كتابكم أو دفتركم. ouvrez. fermez fermez يعني غلق. fermez votre livre أو votre cahier. fermez. ça c'est quoi؟ ممكن تقرأوا هاي. regardez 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 les images ou regardez les photos. Vous savez qu'est-ce que ça veut dire ça? تعرفون إيش يعني regarder? Regardez les images ou bien regardez les photos. regardez بين من الصورة إنها شاهد. شاهدوا انظروا. اوكي ça. écoutez écoutez. بين الكلمة الأولى هي تدلكم على المعنى. écoutez le document. écoutez. lisez lisez le document. Et ça c'est quoi? répétez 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 comme en anglais زي الإنجليزي repeat يعني يكرر. أعيدوا. répétez. parlez parlez تحدثوا. répondez aux questions. أجيبوا على الأسئلة. répondez. écrivez اكتبوا. écrivez. vous avez fini؟ انتهيتم؟ خلصتم؟ à vous. à vous دائما لما أشوف هاي الإشارة يعني دوركم أنتوا لازم تعرفون الحين. à vous. allez maintenant à vous. reliez relier دائما تشوفون هذا السؤال يعني وصل. بدك توصل بين الصور بين الصورة والكتابة. relier. ok je commence par la première. écrivez écrivez. qu'est-ce que ça veut dire écrivez? écrivez écrivez. oui voilà écrivez c'est bien écrivez. et deuxième ثاني شنو؟ parler. bravo parler. et troisième numéro 3 تعرفون تقرؤونها. lisez. qu'est-ce que ça veut dire lisez? شو يعني lisez? oui bravo lisez. et après quatrième رابعة numéro 4 écoutez écoutez. qu'est-ce que ça veut dire écouter? شنو يعني écoutez? oui bravo écoutez. cinquième numéro 5 ouvrez. oui bravo ouvrez votre cahier ou bien ouvrez votre livre. et à la fin regardez. oui très bien bravo. bien c'est tout pour aujourd'hui. merci pour votre attention et à la prochaine. au revoir.